اهلا بكم مره تانية في سرايا عابدين. محمد غباشي. يا رب دايما تكونوا بخير. بيوت الحي اولى من مساقيط الميت. الاثار الاسلاميه اللي بتحتوي على اثار فرعونيه الجزء الثاني، والمكان الاثري الخامس اللي بيحتوي على اثار فرعونيه وقصته طويله شويه وغريبه. بس المكان ده جار احمد بن طولون. المأذنه اللي هناك دي اللي اتكلمنا عليها اللي تخص مسجد احمد بن طولون، والمكان الاثري اللي بيحتوي على اثار فرعونيه هو جار المسجد، وهتندهشوا لما تعرفوه. يلا بينا. حبيت اعزمكم على شاي واقول لكم اللي احنا عند المكان الاثري الخامس اللي بيضم اثار فرعونيه، وهو قصر السلطان الناصر محمد بن قلاوون. ده بتهبد على فكره، المستشفى جلديه. تصدق مستشفى الامراض الجلديه، لكن اسمها ايه؟ اقرا كده اليافطه. مستشفى القاهره الجلديه والتناسليه الحوض المرصود. وهو ده اثرنا الخامس النهارده، الاثر المسروق، اثر الحوض المرصود اللي كان في قصر السلطان الناصر محمد بن قلاوون. وده كان مكان قصر السلطان الناصر محمد بن قلاوون، القصر اللي كان مسمى او ملقب بقصر بقتمر الساقي. وصفوا شيخ المؤرخين احمد بن علي المقريزي بانه اعظم مساكن مصر في الوقت ده، وهو اللي كان بيضم الاثر الفرعوني الخامس. تعالوا نجيب القصة من البداية شوية. السلطان الناصر محمد بن قلاوون اتخذ نهج سيء شوية في نقل الآثار الفرعونية. في خلال فترة حكمه كلف أمراء الأشمونيين والصعيد بنقل المسلات والمعابد الفرعونية لاستخدامها في المباني هنا في مصر، وبالفعل تم بناء بعض المنشآت اللي أنشأها داخل القلعة نفسها. المستشرق لوجي ماير في خلال زيارته لمصر سنة 1800 ميلادية شاف أحد المسلات المصنوعة من حجر الشيست الأسود اللي بنسميه احنا حاليا حجر البازلت، مدعومة في عتبات أحد المساجد، وكانت منقوشة بنقوش فرعونية كتير. مش بس كده، ده كمان علماء الحملة الفرنسية سجلوا ان هم شافوا مسلة اخرى بتدعم احد نوافذ نفس المسجد ده. اعتقد ان هو ممكن يكون مسجد اقصنكر اللي هنتكلم بعده، وممكن يكون احد مساجد القلعة اللي اتكلمنا عليها سابقا، لكن مش المرجح اللي هو مسجد اقصنكر، لان مازال العتبة موجودة في مسجد اقصنكر السدلاري في باب الوزير. اما العتبتين اللي كانوا موجودين او المسلتين اللي من حجر الشيست الاسود فدول تم خلعهم وانتزاعهم من المسجد. المسلة اللي كانت موجودة في العتبة والمسلة التانية اللي كانت بتدعم احد نوافذ المسجد، وتم تحميلهم الى ميناء الاسكندرية تمهيدا لنقلهم الى فرنسا. إلا إن جاء الاحتلال الإنجليزي وأخذ المسلتين دول ونقلهم إلى بريطانيا، وهم موجودين حاليا في داخل المتحف البريطاني. التاريخ بيذكر إن المسلتين دول بينسبوا إلى عهد الملك نكتابو الثاني. أما اللي كان داخل المستشفى هنا أو داخل القصر، قصر السلطان محمد بن قلاوون، فكان أثر عظيم بيدعى الحوض المرصود زي ما سموه علماء الحملة الفرنسية، أو بيدعى الحوض المسحور زي ما سموه المصريين، لكن مش المصريين القدماء، لا، مصريين العهد القديم أو التراث الشعبي من أيام المماليك. الحوض المسحور ده سبب تسميته بالحوض المسحور او الحوض المرصود لان كان في اشاعة بتقول انه بيشفي من داء الحب والفراق، وبيشفي من امراض كتيرة جدا. الا ان علماء الحملة الفرنسية بعد البحث اثبتوا ان دي ما كانتش مجرد اشاعة او ما كانش كلام وهم، فعليا كانت دي حقيقة الحوض، انه بيشفي من آلام فراق الحب. طبعا مش عارف ازاي، واكيد احنا كنا محتاجينه في الزمن ده الوقت، لكن للأسف حظنا برضو اللي احنا خسرنا الأثر ده للمرة التانية. وزي ما قلت لكم دي إشاعة كان بيرددها المصريين زمان، إلا إن أكدها العلماء الفرنسيين، وهنا للمرة التانية
بتقوم الخناقة بين الفرنسيين والإنجليز، لأن الفرنسيين حاولوا ينقلوا التابوت ده إلى فرنسا أثناء خروجهم من مصر سنة 1801 مع حجر رشيد، وآثار كتيرة اتهربت وآثار كتير خسرنا منها تاريخ وعلوم كتيرة كانت منقوشة عليها، لحد ما جاء الإنجليز وهزموا نابليون بونابرت وأخذوا الآثار دي كلها ونقلوها إلى بريطانيا، وبالأخص إلى المتحف البريطاني، وما زال صور الحوض المرصود موجودة حاليا داخل المتحف البريطاني. أما إن الحوض المرصود نفسه وصل هنا للمستشفى إزاي أو لمكان القصر، القصة بترجع للعهد العثماني، وهو إنهم عثروا على حوض ضخم من الجرانيت الأسود عليه نقوش بالكامل من جوه التابوت ومن بره التابوت، والحوض ده كان ضخم وحواليه أساطير كتير. عثروا عليه فين؟ في بركة الفيل، في المكان اللي احنا موجودين فيه برضو، اللي كان بركة. الحوض كان بطول 2 متر و70 سنتي، وبعرض متر و38 سنتي، وبارتفاع متر و90 سنتي، وزي ما قلت لحضراتكم كان منقوش بالكامل من الداخل ومن الخارج، ويقال انه بيرجع لأحد كهنة العصر الفرعوني. وفي أساطير مصرية كتير حوالين الحوض، ان الحوض كان وزنه تقيل جدا بيستحيل نقله، كمان كان محروس من الجن وبداخله كنوز كتيرة قوي. أما النقوش اللي موجودة على الحوض فمحدش قدر يفكها، وهي عبارة عن كتابات جنائزية، ولحد ما جاء أحد بكوات المماليك وأخذ الحوض ده ونقله أمام مسجد الجويلي بحي السيدة زينب، واستخدموه للسقاية. مساء الخير كلاب معلش. واستخدموه لسقاية الماء وسقاية المرة، لحد ما طلعت عليه الإشاعة إنه بيشفي من داء آلام الحب والفراق. بس هنا دي مش إشاعة زي ما قلت لكم، والمفاجأة إن علماء الحملة الفرنسية لما جربوا الحوض وملأوه بالمية وشربوا منه، قالوا إن دي ما كانتش إشاعة ولا كانت أساطير وخزعبلات، والله أعلى وأعلم. أما عن قصة القصر نفسه فزي ما قلت لكم هو كان قصر السلطان الناصر محمد بن قلاوون، اللي كان ملقب بقصر بقتمر الساقي. بعدها تحول القصر إلى مصنع للغزل والنسيج، بعدها تحول إلى سجن بنفس الاسم سجن الحوض المرصود، وبعدها تحول إلى تكية، ثم إلى مستشفى الأمراض السرية. معرفش حقيقة يعني إيه أمراض سرية، لكن هو تحول لمستشفى الأمراض السرية سنة 1923، لحد بعد كده ما تحول إلى المستشفى الحالية مستشفى الأمراض الجلدية والتناسلية سنة 1943، واللي ما زالت بتحمل نفس الاسم. وعلى فكرة ما زال داخل المستشفى يقال إن ما زال في غرفتين بيحملوا معالم القصر نفسه، لكن للأسف أنا ما قدرتش أدخلهم، لكن هحط لكم الصور. يقال إن الصور دي دول غرفتين من بقايا قصر السلطان الناصر محمد بن قلاوون ما زالوا موجودين داخل مستشفى الحوض المرصود. وده كان الأثر الخامس، هننتقل بعد كده للأثر السادس. وزي ما قلت لكم هم مش 12 أثر بس، 12 أثر مثبتين، لكن في آثار كتيرة قوي مش مثبتة. أتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة. شكرا، أشوفكم على خير.